السلام عليكم، معاكم ابو الليل فيديو جديد. معاكم زي الناس. والله يا شباب، فكرة المقطع يقولون ناس يسبحون ماهرين من اعلى شو اسمه ده يا ربي، من اعلى البيوت الى البحر، من احسن سباحين. يلا قبل ما اطول عليكم، لا تنسون اللايك ولا تنسون الدعم يا شباب. ترى نزل مقطع على الجيني شيء، لا تنسون اللايك سبسكرايب. ويلا نروح مع هذا المقطع. يلا نطيب شباب. أول ما بدينا هذا يعني ما بس هذا يورينا عنا كم ب بسم الله. هنا المقطع الجديد. بسم الله. والله إذا أنا والله ما نطها لا يصير إيش. عليكم من الجيران ذاني، الهدجة دي من الجيران. واو والله ما نطها. ظهري ولا يجينا بشي كمان. عليكم يا شباب من هذه السجات من الجيران. هذا كله مشان اليوتيوب أكيد. ما أدري ليش لما ينط قريبة، لما والله خطر مرة، والله خطر. وين ذا بينط؟ واو ما هو بحر ذا بينط هنا، ما هو مسبح وموية. لا تنط لا تنط لا تنط. ما يهمهم ما يهمهم، بينط هنا. تكفى لا تنط. والله يا شباب هذا الكلام اقسم بالله مو من عندنا هم، هذا كله من الجيران. والله يا شباب حنا مرة. هذه النطة اللي كان بينطها ورجع. بسم الله. ما يدري ذا. شوف الصراخ كيف. والله إذا أنا ما نطها لو يجيني إيش ما نطيتها. هذا أكيد واحد من المتابعين حقه يوريهم إنهم بينطون أكيد. شوف المسبح كيف ما شاء الله. والله ماهرين. والله ما نطنا. أكيد الكل مستغرب ما حطيت سماعة. السماعة ضايعة، أنا نقص الصوت على آخر شيء. والله إذا طلع على بطنه لا يغمى عليه.
شوف المسبح كيف نظيف هذا. والله ما نطلع مهيرة من على الشاطئ كمان. والله من على الشاطئ. شوف كيف اسوي كمان. سوي كذا. والله ما كنت قصده، والله مو بنا، استغفر الله العظيم. هذول ما امريكا، امريكا ما يخافون الله. والله مو من عندنا، والله مو من عندنا. أوف. تخيل طاح وضاع في المكان ذا لحاله، ما يقدر يطلع. هم أول شي تأكدون. حلوة والله، هذه حلوة. من فوق الشاطئ كمان. هذول أظن أنا من شكلهم من الطون فوق بعض. أشوف كل واحد ينط فوق الثاني. كل واحد ينط فوق الثاني. ألقى منها دبانة.
لا لا لا، ما شاء الله والله عدل نفسه. لا كان والله لتي على بطنه. إلى هنا وصلنا نهاية المقطع. لا تقصروا معنا باللايك وسبسكرايب. سلام.